وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف وضعك الصحي يا أخي ناصر؟ أنا بخير وعافية بدعائك المستجاب، وكيف أنت؟ أنا أيضا في غاية الصحة بفضل الله ومنته. هل أنت تعرف عن الخلافة الراشدة؟ نعم، أعرف عنها شيئا. ما هي الخلافة الراشدة؟ من فضلك عرفني وفهمني. الخلافة تسمى عهد الخلفاء الراشدين المهديين بعد وصال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو يستغرق 30 سنة، ويعمل فيه بالكتاب والسنة على أحسن وأجمل أسلوب، وينفذ الأحكام الإسلامية بغير خوف لومة لائم. كم خليفة يعرفهم التاريخ الإسلامي؟ 4 خلفاء. من فضلك عدد أسماءهم يا أخي. أبو بكر الصديق، عمر بن الخطاب، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. بكم سنة تحيط مدة خلافة أبي بكر الصديق؟ مدة خلافته 2 عام وربع. ولكم عاما رفع راية العدل والقسط الخليفة الثاني عمر بن الخطاب؟ ل10 سنين والنصف. وكم يوما تولى الحكم عثمان بن عفان؟ ل12 عاما إلا 8 أيام. وما مدة هذا الصحابي الجليل علي بن أبي طالب؟ هو تولى زمام القيادة والسيادة ل4 أعوام. أنا أشهد بالفر بلقائك يا أخي الكريم، ما شاء الله أفدتني كثيرا وشوقتني إلى مطالعة خلافة الراشدة الزاخرة بالفعاليات والمنجزات. أنا أيضا مسرور جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء.